كلنا نعرف ميشيل بلاتيني، صاحب الأهداف الرائعة والخيالية بكل الأنواع، سواء بالرأس أو بالقدم اليسرى أو اليمنى، صاحب الركلات الحرة الرائعة والمتقنة. ولكن ما هي الصعوبات التي مر بها الفرنسي ليصل إلى هذه المرحلة؟ هذه قصة ميشيل بلاتيني، وكيف حفر اسمه في تاريخ كرة القدم. في 21 من يونيو عام 1955 ولد ميشيل بلاتيني في مدينة جويف، تحديدا في حي لا توربي، وسط عائلة محبة لكرة القدم، حيث كان أباه في فترة من الفترات لاعب كرة القدم في الخمسينات، وغالبا هذا هو السبب لحب بلاتيني للعبة منذ الصغر. في عام 1966 انضم بلاتيني إلى نادي AS جوف واستمر معهم إلى عام 1971، وبعدها ظل ميشيل بلاتيني بلا نادي عاما كاملا، ولكن بعدها انضم إلى فريق نانسي الثاني وشارك في عدد من المباريات للفريق الأول في هذا الموسم. وأحد أبرز مبارياته في ذلك الموسم كانت ضد أولمبيك ليون، حيث أنه سجل هدفان في تلك المباراة وأنهى الفريق الموسم في المركز السادس، ولم ينتظر كثيرا لكي ينضم إلى صفوف الفريق الأول، حيث كان عاما واحدا. في عام 1973 انضم بلاتيني إلى الفريق الأول، وكانت أبرز مباراة له في ذلك الموسم مباراته ضد لينز، حيث أنه أيضا سجل هدفان، وكان الفريق أسوأ من الموسم السابق، حيث أنهى في المركز الثامن عشر وهبط إلى الدرجة الثانية. وفي الموسم الذي يليه شارك ميشيل بلاتيني في كل مباريات الكأس، حيث ساهم بتسجيل 13 هدفا للفريق في 7 مباريات فقط. وفي هذا الموسم توج الفريق بدوري الدرجة الثانية لكي يعلن صعوده مرة أخرى إلى الدرجة الأولى. لعب ميشيل بلاتيني أغلب المباريات في هذا الموسم، حيث أنه لعب 31 مباراة في الدوري و5 في الكأس، وساهم ب 22 هدفا في الدوري، حيث أنه محله في المركز العاشر، وساهم ب6 أهداف في الكأس. وفي هذا الموسم تلقى بلاتيني أول بطاقة صفراء في مسيرته. في هذا الموسم لعب بلاتيني جميع المباريات بلا استثناء، حيث أنه لعب 38 مباراة في الدوري وواحدة في الكأس، وساهم بتسجيل 25 هدفا في الدوري. وفي هذا الموسم كانت هناك عدة مناسبات سجل فيها بلاتيني هدفان، ولكن كانت أبرز مباراة له في هذا الموسم عندما سجل 4 أهداف ضد نادي جيروندون بوردو، والتي انتهت بنتيجة 7 أهداف لناسي مقابل 3 لجيروندين، وحل الفريق في المركز العاشر. في نفس الموسم شارك ميشيل بلاتيني في أول مبارياته الدولية في الوديات الدولية ضد منتخب تشيكوسلوفاكيا، المباراة التي انتهت بالتعادل الإيجابي هدفان لهدفان، وسجل بلاتيني هدفا في تلك المباراة. وشارك بمباريتين أخرى ضد المجر والدنمارك، حيث سجل هدفا ضد الدنمارك. شارك بلاتيني في 46 مباراة في هذا الموسم، 36 منها كانت في الدوري والعشرة الأخيرة في الكأس. شارك بلاتيني بالكثير من المساهمات، حيث سجل 18 هدفا في الدوري، ولكن كانت أبرز مباراة له في هذا الموسم ضد نادي نيس، حيث سجل 4 أهداف في تلك المباراة، من بين 7 سجلهم فريق و3 سجلهم نيس كأبرز مباراة له الموسم الماضي. بينما في الكأس استطاع النادي الوصول إلى النهائي، حيث مر أولا بنادي فوبان ستراسبورغ وتخطوهم، وفي الدورين الدور السادس عشر وربع النهائي سجل بلاتيني 3 أهداف، وفي نصف النهائي خسروا في الذهاب ب1-0، ولكن في الإياب عكسوا النتيجة وانتصروا بنتيجة 5 أهداف وتأهلوا للنهائي ضد نيس، وكان بلاتيني القائد في هذه المباراة. Perdrio, le centre de Perdrio au deuxième poteau pour Rubio. Rubio, il y a Platini qui ferme l'appel dans la campagne d'Argentine. بعد هذه المباراة توج ميشيل بأول ألقابه في مسيرته، وأنهى النادي بالمركز السادس. ولعب بلاتيني أول نسخة كأس عالم في مسيرته في الأرجنتين عام 1978، حيث لعب 3 مباريات في دور المجموعات، والتي كانت ضد إيطاليا والأرجنتين والمجر، ولكن خسر المنتخب المباراتين الأولى ضد المنتخب الإيطالي والأرجنتيني بنفس النتيجة 2-1، ولكن سجل بلاتيني هدفا ضد الأرجنتين، وانتصروا في المباراة الأخيرة ضد المجر ب3-1، ولكن خرج المنتخب من كأس العالم. ومع نانسي كان هذا أسوأ موسم من ناحية المشاركات، حيث شارك ب19 مباراة بالدوري و5 بالكأس، وعلى الرغم من مشاركة الفريق في كأس الكؤوس الأوروبية لم يكن ميشيل موجودا في القائمة. وفي الدوري سجل 12 هدفا في 19 مباراة، وأنهى الفريق في المركز ال11 على بعد 5 مراكز من مركزه الموسم السابق. وفي الكأس شارك في كل المباريات، ولكن لم يصل الفريق لأكثر من الدور السادس عشر.
وفي عام 79 انتقل بلاتيني إلى سانت أتين الذي أنهى في المركز الثالث الموسم الماضي، وتأهل إلى كأس أوروبا أو المسمى الحديث الدوري الأوروبي. وفي الدوري شارك ب 33 مباراة و7 في الكأس ونفسها في كأس أوروبا، وأبرز مباراة له في الدوري ضد إنجلز حيث سجل هدفان وأنهى الفريق في نفس مركزه الموسم السابق. وفي الكأس سجل 5 أهداف ولم يصلوا إلى أقصى من دور ربع النهائي. وفي كأس أوروبا وصل الفريق لدور ربع النهائي ضد مونشنغلادباخ، ولكن خسروا في مباراتين الذهاب والإياب وسجل نفس الأهداف التي سجلها في الكأس. لعب بلاتيني في 52 مباراة ما بين الدوري والكأس وكأس أوروبا، وكانت هناك 4 مباريات بارزة في الدوري التي سجل بها هدفان، ولكن كانت أبرزهم ضد ناديه السابق نانسي. وفي الكأس وصلوا إلى النهائي ضد باسيتا ولكن خسروا بهدفان لهدف. وفي أوروبا وصل الفريق إلى ربع النهائي ضد إبسويتش تاون وخسروا الذهاب والإياب ب4-1 و3-1، وتوج النادي بلقب الدوري ليكون أول دوري درجة أولى يتوج به بلاتيني. بحكم فوز النادي بالدوري الموسم السابق تأهل إلى كأس أندية أبطال أوروبا أو بالمسمى الحديث دوري أبطال أوروبا. لعب بلاتيني 46 مباراة في هذا الموسم مقسمة ما بين الدوري والكأس ودوري الأبطال. كانت أبرز مباراة هذا الموسم لبلاتيني ضد فالنسيا حيث أنه سجل 4 أهداف في المباراة وأنه في المركز الثاني. في الكأس تأهلوا من نصف النهائي ضد باسيتا لكي يواجهوا في النهائي نادي باريس سان جيرمان. Coller monter, Oui, coller monter, on fait ce qu'on peut. Ah non. Beaucoup de vert, beaucoup de blanc. Finalement, Nogues et Platini. Ouais, de Michel Platini. cherche la faille. Et là, c'est la voici la faille pour Platini et but. Son deuxième but Capable de jouer avec Souriac en soutien. Mais qui revient s'enfermer là-bas, Souriac. Un Rocheteau. Et but, égalisation de Rocheteau. Égalisation de Battenet. Cette fois, il y est. Et à marqué, voici Zanon. Et cette fois, comme Battenet. C'est l'Aleda, Eric Renaud. Et il l'accorde alors que... Et il peut venir très vite. Et au fond. Oui, mais Jean Castelletta... Dedans. Et il a juste raté. dominé. Oh, ouais. Oh, oh, justesse et... Oh, oui. Et arrêt de Baratelli. Oh là là, arrête. Pilanger, ça y est, le... وبعد الخسارة والأداء التاريخي في هذه المباراة بتسجيله هدفان وضربة جزائه، ولكن كان الفوز لصالح النادي الباريسي. وفي أبطال أوروبا لم يتأهل الفريق لدور المجموعات حيث لعبوا مباراتان في التصفيات ضد داينامو وتعادلوا في مباراة وخسروا في الأخرى. لعب بلاتيني كأس العالم في إسبانيا عام 82 حيث لعب في كل المباريات في دور المجموعات باستثناء مباراة النمسا، وأيضا كان القائد في جميعها، وتأهلوا إلى دور نصف النهائي لكي يواجهوا منتخب ألمانيا الغربية، المباراة التي انتهت أشواطها الأساسية بالتعادل الإيجابي بهدف لتبارسكي لألمانيا وبلاتيني لفرنسا، لكي تمتد المباراة للأشواط الإضافية وتسجل فرنسا هدفان من تروسور وجيريس، ولكن عادت ألمانيا بهدفان من رومانيجا وفيشر. ويفصل المباراة بعد ركلات جزاء دراماتيكية، وأيضا خسروا مباراة تحديد المركز الثالث ضد بولندا. انتقل بلاتيني إلى البيانكونيري وغادر فرنسا بعدما سجل 183 هدفا في الدوري والكأس بلا أي صناعة. وفي موسمه الأول في إيطاليا لعب 51 مباراة في الدوري والكأس ودوري الأبطال. في الدوري لعب مباراته الأولى ضد سامبدوريا، ولكن كانت النتيجة هي خسارة بنتيجة هدف بلا مقابل، ولكن فنتقدم بعدها ب6 مباريات حيث لعبت السيدة العجوز ضد أحد أكبر الأندية إيطاليا نادي العاصمة روما، والذي كان متصدر الدوري عكس السيد العجوز الذي كان بالمركز الخامس، ولكن انتصر بيانكونيري بهدفان وسجل بلاتيني هدفا في تلك المباراة. بعدها لعب بلاتيني ضد الساندر ليج في أبطال أوروبا لكي يحسم تأهل النادي بعد التعادل الإيجابي بالذهاب، انتصروا بهدفان بلا مقابل. وفي الكأس لعب النادي ضد بادوفا لتكون آخر مباراة في مجموعات الكأس والتي تعادل إيجابيا بها ليتأهل للدور السادس عشر، ولكن فلنعد قليلا إلى الدوري حيث جاءت المباراة الأكبر في الموسم الإيطالي، حيث كان على اليوفي الذهاب إلى ميلانو لأن السيدة العجوز كانت ستلعب ضد نيرا تزوري الذي كان في المركز الرابع، أي أنها مباراة مهمة، ولكن لم تكن المباراة المرتقبة حيث انتهت بالتعادل السلبي. وبعدها لعب النادي دور ربع النهائي ضد أستون فيلا حيث انتصر بصعوبة في المباراة التي انتهت بنتيجة هدفان لهدف، وعلى الرغم من عدم تسجيله فلقد صنع هدفا من الاثنان. وأيضا لعبوا ذهاب وإياب الدور 16 في الكأس
ضد نادي باري، وانتهت مباراة الذهاب بهدف للبيانكونيري من بلاتيني. وأيضا لولا هدف له في الإياب كان من الممكن ألا يتأهلوا إلى الدور القادم ضد روما. هذه المباراة التي انتهت ب3 أهداف للبيانكونيري، وساهم بلاتيني في هدفان منهم، حيث سجل هدف وصنع هدفان. أيضا كان البيانكونيري ذاهبا إلى روما ليلعب مباراته التالية في الدوري، المباراة التي انتهت بهدفان لهدف، ونفس الشيء ساهم ميشيل بالهدفان بهدف وصناعة. في نصف نهائي الأبطال لعبت السيد العجوز ضد لوتس، ولكن في الذهاب لم يكن بلاتيني مؤثرا في المباراة التي انتهت بهدفان للبيانكونيري، ولكن في الإياب تعادل الفريق إيجابيا بهدفان لهدفان، وكان بلاتيني مساهما بهما بصناعة وهدف. وانتهت المباراتين بالمجموع 4 أهداف للبيانكونيري و2 للوتس. جاء الانتر الى تورينو للعب ضد البيانكونيري، ولكن لم يكن بلاتيني في قائمة الفريق للمباراة، مما ادى الى خسارة الفريق بهدفان، وانهت السيد العجوز في المركز الثاني في الدوري. وكان النادي سيلعب ضد نادي هامبورغ في نهائي دوري ابطال اوروبا. بعد هذه الخسارة لم تبقى سوى بطولة واحدة، والتي هي الكأس، حيث لعب النادي ضد النيرة الدوري مرة أخرى في نصف النهائي، ولم تكن هناك مساهمات للبلاتيني في المباراتان، ولكن تأهل الفريق للنهائي ضد هيلاس فيرونا، النهائي الذي سيلعب على مباراتين الذهاب والإياب. ولكن صدمة تلقاها البيانكونيري، والتي هي خسارتهم بهدفان في الذهاب، ولكن في الإياب أنهت السيد العجوز الأشواط الأساسية بهدفان أيضا، وذهبت المباراة للأشواط الإضافية، وكان تسجيل هدف في الأشواط الإضافية كافيا لحسم اللقب للسيد العجوز. استطاع بلاتيني الحصول على أول كرة ذهبية له، وابتدأ موسم 83-84 بمفاجأة ضد بيروجيا في الكأس، حيث خسر البيانكونيري بهدف، ولكن بعدها استمروا بالنتائج الجيدة إلى آخر مباراة في المجموعات ضد لاتسيو، التي تعادلوا إيجابيا فيها، وساهم بلاتيني بهدفان في كل هذه المباريات. ابتدأ الدوري بفرحة كبيرة للسيد العجوز، حيث انتصروا على أسكولي بسباعية بلا مقابل، وبعدها لعب البيانكونيري 3 مباريات بانتصارين وتعادل. وجاءت إحدى أهم المباريات ضد الروسونيري بطل الدرجة الثانية، مباراة انتهت بهدفان لهدف، وسجل بلاتيني هدفا، ولكن بعدها واجهت السيد العجوز نادي تورينو، والذي كان واحدا من الكبار، مباراة انتهت بخسارة للبيانكونيري بهدفان لهدف. في نفس الفترة لعب البيانكونيري مباراتي الذهاب والإياب في كأس الكؤوس الأوروبية، مباراة الذهاب والتي حسم فيها التأهل لأن النادي انتصر ب7 أهداف بلا مقابل، ولكن مباراة الإياب نافس نادي ليتشيا، حيث انتصر بيانكونيري ب3 أهداف مقابل 2، وتأهلوا إلى الدور ال16 ضد باريس سان جيرمان. وانتهت مباراة الذهاب بالتعادل الإيجابي بهدفان لهدفان، وانتهت مباراة الإياب بالتعادل السلبي، ولكن البيانكونيري تأهل بقاعدة الأهداف خارج الديار. كانت هناك مباراة كبيرة ضد الذئاب روما، والذي كان ثالث الدوري، والمباراة كانت مليئة بالأهداف. Fuori della gara e Conti, con un diagonale a sorpresa, a beffare Tacconi, coperto da alcuni compagni e costretto a tuffarsi con un attimo. Memore del gol su punizione segnato nello scorso torneo all'Olimpico, si professa artista di spirito e abitudinario di professione, ripetendo analogo pezzo d'autore ai danni. Prima Conti si fa rubare un pallone da Bonini, poi Nele e Bonetti, venuti a collisione, ritardano il rinvio e consentono a Penzo di scaricare in porta una bordata scacciacrisi. 2-2, con uno splendido gol su Rovesciacchi a turno, ha esaltato e scioccato le due squadre. La parola a Pruzzo e Platini, gli autori delle reti capolavoro. وبعد هذا التعادل المثير لنتقدم جولتان فقط، حيث كان على البيانكونيري اللعب ضد النيرة التوري الذي كان في المركز التاسع. Che complice Penzo riscatta una prestazione non esaltante, garantendo al solito scatenato Platini una sciabolata degna di D'Artagnan. Platini può essere considerato ad aprire e chiudere l'azione, confermando il suo stato di grazia, ormai non più di semplice panchinaro. I milanesi protestano. Sentiamo da Radice perché. وبعدها لعبت السيدة العجوز ذهاب الدور ال16 ضد باري، وخسروا بهدفان لهدف. لعب البيانكونيري مباراة ضد الروسونيري الذي كان في المركز التاسع. بعد 3 دقائق من بداية المباراة تم طرد دامياني من الميلان، وبعد 10 دقائق تحديدا في الدقيقة 13 سجل بلاتيني الهدف الأول. وبعدها سجل باولو روسي الهدف الثاني، وسجل فينولا بصناعة من بلاتيني. Subisce il terzo gol.
un verdetto pesante per una partita forse predestinata. من ثم جاء ديربي تورينو حيث سيلعب بيانكونيري ضد نادي تورينو، وسجل بلاتيني هدفان الفوز في هذه المباراة. بعدها لعبت السيدة العجوز مباراة الذهاب والإياب في الدور السادس عشر من الكأس ضد باري، وخسروا مباراة الذهاب بهدفان لهدف وتعادلوا في الإياب بهدفان لهدفان، وتأهل باري بمجموع 4 أهداف ل3. ومن ثم تأهل بيانكونيري إلى دور نصف النهائي في كأس الكؤوس الأوروبية بعد إقصائه لنادي هاكا، حيث انتصروا بالذهاب بهدف وفي الإياب بهدف. وقعوا في نصف النهائي ضد الشياطين الحمر نادي مانشستر يونايتد، وفي الذهاب تعادلوا إيجابيا، ولكن في الإياب استطاع البيانكونيري إقصاء اليونايتد بتسجيله لهدفان واستقباله لهدف، وتأهلوا إلى النهائي ضد بورتو. Sosa setting up the shots. Looking for Boniek. And they are winners in the rain in Basel, Switzerland. وبعد هذا الانتصار توج بلاتيني بأول لقب أوروبي له، وكان قبلها قد توج بالدوري. بعد نهاية الموسم تحديدا في الشهر السادس كان سيلعب يورو 1984، وابتدأ المنتخب الفرنسي البطولة بنتائج كبيرة، حيث كانت الثلاث مباريات التي لعبوها في دور المجموعات كل نتائجها كبيرة ما عدا مباراة الدنمارك التي انتهت بهدف بلا مقابل، حيث كانت المباراة الثانية ضد بلجيكا انتهت بخماسية للمنتخب الفرنسي وسجل بلاتيني 3 منها، ومن ثم لعبوا ضد يوغوسلافيا وانتهت ب3 أهداف للمنتخب الفرنسي، والتي كانت كلها من حصيلة بلاتيني. وتأهلوا إلى الدور نصف النهائي ضد البرتغال، وأنهوا المباراة ب3 أهداف لهدفان، وفي النهائي واجهوا المنتخب الإسباني. وبعد الانتصار على المنتخب الإسباني بهدفان حصد بلاتيني ثاني كرة ذهبية له على التوالي. ابتدأ موسم 84 و 85 بانتصار البيانكونيري على ليفربول في السوبر الأوروبي بهدفان من بونييك، وبعدها ذهب إلى المنتخب الفرنسي لكي يلعب بطولة الفانيليزما ضد بطل الكوبا منتخب الأوروغواي. Ed ecco Gires che lancia Platini. Platini cerca di fare viaggiare Rosto, ecco Rosto che rimina da tiro ed è gol, 1-0 per la Francia, stupendo. Appena Michel Platini un po' rientra, fa gioco e poi è sempre pronto a chiedere la palla gol. Stupendo, stupendo lancio di Gires. Rodriguez applaudit. L'équipe de France qui un an après avoir été champion d'Europe remporte donc cette coupe. وبعد هذا الانتصار بهدفان من روتشيتاو وتوريه توج بلاتيني بثاني لقب دولي له. تأهل البيانكونيري للدور التالي في الكأس بعدما انتصروا بجميع المباريات باستثناء مباراة ضد أتلانتا التي تعادلوا إيجابيا بها، ولعبوا مباراة ذهاب الدور الأول من دوري أبطال أوروبا ضد ألالافيس وانتصروا ب4 أهداف. لعب البيانكونيري ضد الروسونيري وكان منتصرا لمدة 85 دقيقة إلى أن سجل فيرتس هدف التعادل وانتهت المباراة. وبالجولة التي تليها لعبوا ضد هيلاس فيرونا ودخل بلاتيني المباراة بعد نهاية الشوط الأول وخسر بيانكونيري بهدفان. وبعدها لعبوا مباراتي الذهاب والإياب في دوري الأبطال ضد جراس هوبرز وانتصروا بالذهاب في هدفان، وفي الإياب انتصروا ب4 أهداف لهدفان وسجل بلاتيني هدفان وصنع هدف. ومن بعدها لعبوا ضد نيرا زوري ولكن خسروا ب4 أهداف. وفي الجولة التي تليها لعبوا الديربي ضد تورينو وسجل بلاتيني الهدف الأول للبيانكونيري، ولكن بعد نهاية الشوط الثاني سجلوا الجرانتا هدف التعادل، وبعدها في الدقيقة 89 سجل سيرينا الهدف الثاني. لعب البيانكونيري ضد البيوتشيرياتي نادي سامبدوريا وسجل بلاتيني الهدف الأول بعد 5 دقائق، بعدها سجل سونيس هدف التعادل للبيوتشيرياتي. بعدها لعبوا في الكأس ذهاب الدور السادس عشر ضد كامبياسو وخسروا بهدف. في الدوري كان على السيدة العجوز مواجهة الروسونيري، سجل فيرتس الهدف الأول. Raccoglie Virdis di testa ed è via alle spalle di Bodini, 1-0 al terzo. سجل التعادل بلاتيني. Palla ma Boniek rotola a terra sotto gli occhi dell'arbitro, Longhi, rigore. Platini mette con forza sotto la traversa, 1-1 al 12. وسجل الثاني باولو روسي. Rossi lo scarta e mette in rete, 2-1 al 30esimo. وعاد فيردس بهدف التعادل. Di Verza e palla per Battistini, la respinta di Bodini è fermata da Wilkins che segna da un passo, squadra al riposo sul 2-2. وسجل الثالث للروسونيري دي بارتو لما Va a terra sul contrasto con Favero, l'arbitro decreta il rigore.
Tiro di Bertoni. لعب البيانكونيري ذهاب وإياب دور ربع النهائي ضد سبارتا براغ، وانتصروا ب3 أهداف في الذهاب وخسروا بهدف في الإياب، ولكن تأهلوا إلى الدور التالي. لعب البيانكونيري في الدوري ضد النيراتوري، سجل الهدف الأول للإنتر ألتوبيلي، وسجل التعادل تارديلي، وسجل هدف التقدم للسيدة العجوز بونيك، وبعدها سجل برياسكي الهدف الثالث لينهي المباراة. L'Inter fa il Colonia e consente alla Juventus di esaltarsi nel gioco di rimessa. Boniek sigla il 2-1. وفي الجولة التالية لعب البيانكونيري الديربي ضد تورينو، سجل الأول برياسكي، Già vincitore in questa chiave tattica contro l'Inter. Briaschi è il primo giustiziere. وسجل الثاني بلاتيني. Come spesso accade nel calcio, la Juventus, pronta a sfruttare il minimo errore altrui, si procura un calcio di rigore. Platini dal dischetto spiazza Martina. كان على بيانكونيري اللعبة ضد بوردو نصف نهائي دوري أبطال أوروبا، وسجل بلاتيني هدف وصنع هدفان. وفي الإياب كان النادي الفرنسي سيخطف التأهل للنهائي بكارثة لبيانكونيري، وقبل اللعب النهائي ضد ليفربول كان على بيانكونيري اللعب ضد سامبدوريا في الجولة قبل الأخيرة في الدوري، سجل بلاتيني الهدف الأول، وسجل سكانزياني هدف التعادل لسامبدوريا. Sullo spiovente c'è un rimpallo, un tiraccio di pari e Scanziani mette in rete anticipando l'uscita di Tacconi. ومن ثم جاءت المباراة الأهم في الموسم ضد نادي ليفربول الإنجليزي. وبعد هذا الانتصار توج بلاتيني دوري أبطال أوروبا، اللقب الذي ممكن أن يكون أهم لقب في مسيرته. بعد أول 5 مباريات في الدوري كان البيانكونيري في المركز الأول، وكانت المباراة السادسة في الديربي ضد تورينو، سجل سيرينا الهدف بعد 4 دقائق فقط. Cabrini, la deviazione del centravanti è tanto fortunosa quanto decisiva. وسجل بلاتيني الثاني في الدقيقة 28. Punizione di Platini. وقبل نهاية الشوط الأول سجل سكيريا هدف عكسي ليقلص تورينو الفارق. Il brasiliano emula Platini, complice una deviazione di Scirea. بعد تأهل السيدة العجوز إلى الدور ال16 كان عليهم مواجهة الجيل بلو نادي فيرونا. بعد التعادل السلبي في الذهاب تأهلوا بعد مباراة الإياب، حيث انتصروا بهدف من بلاتيني وسيرينا، لكن قبل ذلك لعب مباراة ضد البارتنوبي نادي نابولي والذي كان في المركز الثالث، وخسر البيانكونيري بهدف من دييغو مارادونا. لعب البيانكونيري مباراة ضد روما وتقدموا بهدف من ماورو، لكن تعادل الجالو روسي بهدف من روبرتو بروتسو، وعادت السيدة العجوز للتقدم che ribadisce la sua imprevedibilità e inventa a beneficio di Mauro il pallone dell'1-0. لكن تعادل الجالو روسي بهدف من روبرتو بروتسو. Compattezza e aggressività e si crea l'opportunità del pareggio con un traversone di Conti ribattuto da Cabrini. Lobello concede il penalty. Pruzzo spiazza Tacconi ed è l'1-1. وعادت السيدة العجوز للتقدم بهدف لاودرو. I padroni di casa alla vittoria. E di Laudrup il 2. وسجل الثالث للبيانكونيري سيرينا. Serena si rifà quando un'altra invenzione di Platini, che propizia il cross di Mauro, gli consente di segnare. كان البيانكونيري سيلعب ضد الجرانتا نادي تورينو في الديربي، سجل اللاودروب الأول للبيانكونيري، وقبل نهاية المباراة تعادل الجرانتا بهدف من زاكاريلي. لعب البيانكونيري ذهاب دور ربع النهائي ضد برشلونة، وانتصر برشلونة بصاروخية من جوليو ألبرتو. Está Pedraza, el envío de Pedraza, el balón que llega al segundo palo, el esférico que va a caer para Julio Alberto. في الدوري لعب البيانكونيري مباراة مهمة ضد البارتنوبي نادي نابولي، تقدم نابولي بهدف عكسي من فافيرو، لكن تعادل السيد العجوز بهدف من سيرجيو بريو. Atleticamente e agonisticamente, infatti, i padroni di casa reagiscono. والجولة القادمة كانت ضد الجيالو روسي نادي روما، وانتصر روما بثلاثية. بعد الخسارة ضد الجيالو روسي كان على السيدة العجوز لعب مباراة الإياب ضد برشلونة، تقدم برشلونة بهدف من أرتيبال، وتعادل بيانكونيري بهدف من بلاتيني.
ولكن تأهل نادي برشلونة بمجموع المباراتين هدفان لهدف، وتوج بلاتيني بثالث كرة ذهبية له على التوالي في هذا الموسم. في الصيف كان سيلعب كأس عالم 1986 في المكسيك. لعب المنتخب الفرنسي 3 مباريات في دور المجموعات ضد كندا والاتحاد السوفيتي والمجر، وانتصروا في 2 وتعادلوا في 1. تأهلوا إلى الدور التالي ضد المنتخب الإيطالي المدجج بالنجوم كالتوبيلي وبرونو كونتي، وفي دقة البدلاء كارلو أنشيلوتي وباولو روسي وجيانلوكا فيالي وماركو كارديلي، ولكن انتصر المنتخب الفرنسي بهدفان. وفي الدور ربع النهائي واجهوا البرازيل والتي كان لديها أيضا الكثير من النجوم ككاريكا وسقراط وخوريو سيزار وزيكو. سجل الأول للبرازيل كاريكا، وسجل تعادل لفرنسا بلاتيني، وبعدها أطاعت زيكو ضربة جزاء كان من الممكن أن تحسم التأهل للبرازيل، وبعدها ذهبت المباراة لضربات الجزاء وتأهلوا لمقابلة المنتخب الألماني في دور نصف النهائي. وسجل الأول لألمانيا بريهم، وسجل الثاني فولر في الدقيقة الأخيرة. وفي مباراة تحديد المركز الثالث واجهوا المنتخب البلجيكي وانتصروا ب4 أهداف لهدفان. بعد مرور أول 6 مباريات في الدوري كانت بيانكونيري في المركز الأول، وكان سيواجه النيرازوري الذي كان في المركز الثالث في المباراة السابعة. وتقدمت سيد العجوز عن طريق هدف عكسي سجله فيري في مرمى. وتعادل النيرازوري عن طريق التوبيلي. L'Inter merita il pareggio e lo agguanta con Altobelli. قبل مواجهة نابولي في الملعب الأولمبي خرج البيانكونيري من الأبطال بعد الخسارة في الذهاب بهدف وتعادل في الإياب بهدف كابريني، وتوجهوا لضربات الجزاء. وبعدها كما قلت سابقا كان البيانكونيري سيقابل نابولي، وتقدم البيانكونيري بهدف من لاودروب. وتعادل نابولي من فيراريو. Al 28esimo corner di Romano, contrasto aereo fra 3 giocatori, bel sinistro di Ferrario, palo e gol. وتقدم نابولي بهدف جوردانو. Minuto e mezzo e gli azzurri si portano in vantaggio, corner di Maradona, testa di Renica, gran botta di Giordano e palo. وسجل الثالث فولبيتشي. Da Carnevale a Volpecina, sinistro violento e la gara finisce qui. كان على السيدة العجوز مواجهة نادي فيرونا. تقدم فيرونا بهدف من إلكيار لارسن. Per il Verona la parabola di De Agostini è respinta da Scirea. Poi il tiro di Volpati è ribattuto da Bonini, Elchier tira a sua volta e va a segno. Verona 1, Juventus. وبعدها تعادل بيانكونيري بهدف من مانفريدونيا. Lancio verticale di Mauro per Manfredonia che aspetta il rimbalzo e brucia Giuliani in uscita. وسجل الثالث كافريني. In rete con Giuliani immobile. وبعدها ب8 مباريات كان على بيانكونيري اللعب ضد النيراتوري. سجل هدف الانتر الأول بيترو فان. Fanna che segna da 2 passi 1-0. وسجل الثاني أوليفيرو غارلين. Terra fil di palo di Soldà. وبعدها سجل هدف تقليص الفارق لبيانكونيري ألدو سيتي. 2-0 al 32esimo. Partita praticamente chiusa. وفي المباراة 24 لعبت السيدة العجوز ضد البارتنوبي نابولي. سجل الأول لنابولي أليساندرو رينيكا. Ha visto il Napoli prevalere sulla prima grande in casa in questo campionato. La cronaca, il vantaggio dopo 14 minuti, punizione di Maradona per Renica, il gran tiro beffa Taccone. وسجل التعادل ألدو سيرينا. Lasciato troppo solo, batte Garella che si dispera. وسجل هدف الانتصار لنابولي فرانسيسكو رومانو. Su un pallone finito in area dopo un batti e ribatti sulla sfera si lancia Romano che da 2 passi firma la vittoria napoletana. بعدها في الجولة ما قبل الأخيرة كانت السيدة العجوز ستواجه الهلال بلو نادي فيرونا. سجل الأول لفيرونا إلكيار لارسن. Arbitro Mattei per questo fallo di Manfredoni. La trasformazione è di Elchier. وسجل هدف تعادل مانفريدونيا. Il pareggio e la testa di Manfredoni. وبعد نهاية الموسم أنهى بلاتيني مسيرته بعدما حقق 3 دوريات محلية وكأسان محليان وكأس أبطال أوروبا ويورو و3 كرات ذهبية متتالية، وانتهت مسيرة أحد أفضل اللاعبين في التاريخ.